السلام عليكم. كيف حالكم دفعة أمل؟ شو أخباركم؟ اليوم إن شاء الله راح نبلش بشرح مادة الفارما، مادة الفاينل اللي هي راح نبلش بأول ملف اللي هو treatment of cough، وإن شاء الله راح نشرح كمان بعديه اللي هو الأنتي هيستامين دراجز. نبلش بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا الملف راح نحكي عن القحة، إنها سبتم وشو أشهر الأمراض اللي ممكن تعملها، شو الأدوية اللي ممكن نعالجها في سواء كانت سبيسيفيك أو نون سبيسيفيك. السبيسيفيك تريتمنت معناته إنه إحنا راح نعالج المرض اللي سبب القحة. أما النون سبيسيفيك تريتمنت في حال إحنا مثلا بدنا ما بنعرف شو سبب القحة، أو كان سببها مش مرض بس إنه هيك من الجسم، فبنختار نون سبيسيفيك تريتمنت. وهنحكي إن شاء الله عن 3 عيلات من النون سبيسيفيك، عيلتين، 3 عيلات. تمام. نبلش بسم الله. القحة طبعا هي عبارة عن ريفلكس، ردة فعل من الجسم نتيجة انه دخل جسم غريب جوا البرونكاي او التراكية. تحسست له مين اللي بتحسس له؟ الريسبتورز. فالريسبتورز لما بتتحسس لهاي الشغلة بتروح بدها تنقل يعني تنقل إشارات للمركز اللي هو الكف سنترال. فبتروح هاي الريسبتورز عن طريق الافرنت نيرفز. اوكي، بتروح لعند الكف سنتر في الميدالا اوبلونجاتا راح ناخذ بالسيانس انه فيها الكف سنتر، فيها ريسبيراتوري سنتر. بعدين عن طريق تصدر اوامر انه للمسلز، زي مثلا عندك مثلا بالرنجيال او مثلا اللي هي الديافرام والانتركوستال مسلز، انه يلا بدنا تعمل قحة، او بدك تدفع الجسم الغريب اللي تم تحسسه عن طريق الريسبتورز هاي. فهذول هم الافرنت نيرفز، هذول مسؤولات عن الموتور اكشن. الافرنت نيرف مسؤولات عن السنسوري عن طريق الريسبتورز. هاي الريسبتورز راح نحكي عنها هسه بعد شوي. ف اذا حكينا الكف هي عبارة عن ريفلكس كومن بروتكتيف، مرات بتكون سيئة، بتوصل يعني تكون مؤذية أكثر من إنها بتكون لها فايدة. حكينا عن شغلة اللي هي الافرنت نيرفز. الافرنت نيرفز هون شو طبيعتها؟ سمباثيتك ولا باراسمباثيتك او شو اللي هيك؟ فبتكون الفيجال اوريجين. هون بهاي الحالة بتكون فيجال اوريجين افرنت نيرفز. فبسبب انها هاي النيرفز الفايبرز هي عبارة عن فيجال، فمتى بتنشط بالليل، يعني مش بتنشط، يعني ممكن تنشط بأي لحظة، بس إنه بتكون حساسيتها زيادة ومتى؟ بالليل. عشان هيك القحة اللي بيكون ممكن ينقح بالنهار وهيك، بس إنه بالليل بتزيد، ممكن تعمل له إنه ما يعرف ينام وتعمل له مشاكل. وكمان بدي أحكي شغلة كمان، هي نفتح كمان الصورة لآخر مرة. هون بالكف سنتر في عندك أنت ساينابسيس، اتصال عصبي، أخذناها بالجنرال راح ناخذها بالسي ان اس. في عندك هون راح يكون إفراز للميدياتورز اللي هي من البري ساينابتيك لو تتذكروا معي. بالبوست ساينابتيك بيكون عندك ريسبتور ترتبط فيها هاي الميدياتورز. فإذا الميدياتورز اللي راح تكون هون راح تكون اسمها الجلوتاميت بهاي الحالة. والريسبتور اللي راح تكون بالبوست سينابتيك بعد الاتصال العصبي راح تكون النمدا ريسبتور. فعشان هيك هاي النمدا ريسبتور عشان تعرفوا كيف تنحكى. اللي راح نشتغله هون كدواء، ممكن نشتغل على الجلوتاميت انه نبطل مثلا نفرز جلوتاميت، او نعمل بلوك للريسبتورز. هاي كحل من الحلول يعني. ف السنتر زي ما حكينا كف سنتر فوق الريسبيراتوري والثنتين بالمدلة. الدكتور حكى معلومة ما بعرفش إذا مهمة، بس إنه هون الكف سنتر جاي فوق الريسبيراتوري سنتر، فهو أقل فايتال. يعني حياتنا يعني عادي ممكن الإنسان يتخلى عنه، يعني هي من ناحية الأهمية أكيد الكف سنتر كثير مهم، بس من ناحية الأهمية الأهم ريسبيراتوري سنتر أكيد، لأنه هذا الريسبيريشن والشغلات هاي. فالكف هي عبارة عن ريفلكس وبتصير بالأمراض، بس مهمة يعني، بس إنه أقل أهمية أقل فايتال. زي ما حكينا هي عبارة عن الافرنتي فيجال سنترال سينابتيك ريسبتورز. الريسبتور اللي راح تكون بالبرونكاي او التراكية ممكن تكون من فوق من مكانه ريسبتور، توقع بالتراكية.
اما تحت اللي هي كيموريسبتور يمكن تلاقيه بالافيولاي والافيولار دكت وهي الشغلات تلاقيها كيموريسبتور. الميكان لانها فوق اكيد لارج بوديز، لانه فيش لارج بوديز راح ينزل لتحت نفس الوقت. اما اللي راح ينزل لتحت السمول بوديز فراح تحسس له الكيموريسبتور. وهون في عندك الريسبتور اللي راح تتحسس للكف، انت تعمل لك الكف ريفلكس. ممكن تكون بالريسبيرتوري زي ما احنا عارفين بديهيا، بس اللي احنا ممكن ما نكون نتوقعه انه ممكن تكون بالقلب، اللي هي اكسترا ريسبيرتوري، بالقلب او بالمعده او بالاذن، خصوصا عند الاطفال اللي بيكون عندهم الم بالاذن. بتصير عنده التهابات ممكن تؤدي الى قحة. الاستومك بسبب الريفلكس تاع الاسيديتي، المحتوى الحموضي الموجود بالمعدة راح يرجع على الاسوفجس، فيصير هناك تهيج وبيؤدي الى قحة. ونفس الشيء الهرت اخذنا عن امراض كثير. الافرين زي ما حكينا الفرينك والانتركوستال نيرف للديافرام والانتركوستال مسلز. فاذا كدكتور انت لما يجيك واحد معه قحة، شو اول سؤال راح تسأله اياه؟ راح تقول له كم مدة هاي القحة. فعشان هيك عندك انت ثلاث تصنيفات: اكيوت وكرونيك، وطبعا بيناتهم السب اكيوت. فانت لما تسأله عن القحة، اذا كانت القحة صار لها 3 اسابيع، ف يعني اقل من 3 اسابيع، اسبوعين، اسبوع هيك، تكون اكيوت. اما اذا كانت كرونيك وهاي الاخطر وهاي اللي بدها علاج اصلا، اللي هي فوق الشهرين، تكون القحة صايرة معه، تكون كثير مأذيته. ثاني سؤال ممكن تسأله اياه اللي اذا كانت ناشفة او مع بلغم، ف تفرق معك انك شو تختار له الدواء، لانه احنا عندنا 3 عائلات نون سبيسيفيك تريتمنت. هذول هم الانتي تاسبس والميوكليتيك والاكسبكتورانتس. هنحكي عنهم كلهم بالتفصيل، بس مبدئيا الانتي تاسبس هي القحة الناشفة. اما القحة اللي مع بلغم راح نستخدم معهم الثاني والثالث الميوكليتيك والاكسبكتورانتس. آه طبعا زي ما حكينا قحة ناشفة وقحة بروتكتيف، ونستخدم هاي مع القحة الناشفة انتي توسبس، وهاي معها الاكسبكتورنس والميكوليتيك. طبعا القحة الناشفة بتكون يوزلس وهارمفول. القحة البروتكتيف بتكون يوسفول لانه انت قاعد تطرد الفورين بادي، بتطرد مثلا الفيروسات والبكتيريا اللي عملت لك الانفلاميشن. طيب هسا راح نبلش بالاستخدامات تاعت اما انتي تاسبس او اكسبكتورنس. غير انه بتكون هاي قحة ناشفة وقحة مع بلغم، فهون بقول لك انه تريتمنت كيف نعالجهم. يعني انه هل انه تاسبس او هيك حكينا هسه، التشويس والافكاكسي او سيفتي. مرات في بعض الادوية من الانتي تاسبس مثلا اعلى افكاكسي من نفس العيلة، يعني فهمتوا كيف؟ ونفس الشيء السيفتي بنفس العيلة. فالقحة الناشفة مشكلتها زي ما حكينا انها يوزلس، وبنفس الوقت ان برودكتيف، ما بتعمل بلغم، بتكون مؤلمة ومرهقة للجسم، وممكن تعمل لك دمج. ممكن تؤدي هذا الحكي انه اذا كان مثلا معه قحة ومؤلمة يعني مألميته، ممكن بالليل يصير معه اضطرابات بالنوم، ألم بالصدر طبعا، وهرنيا من كثر قوة القحة ممكن عضو من أعضاء الجسم يشد عن مكانه فيتحرك. زي مثلا عندك الديودنم اللي هو بيجي التركيب اللي بعد الاسوفجاس، ممكن احيانا بعد المعده اسف، الاستومك، فممكن يطلع على البريتونيال كافيتي ويعمل لك يعني يطلع براته ويعمل لك هاي الشغله اسمها هيرنيا، يعني كمضاعفات. يورين انكونتينس ونيورو سايكاتريك، اكيد اضطرابات نفسيه لما انت تكون ما بتعرف تنام ممكن تؤدي الى اضطرابات شهيتك والارق وهي الشغلات. فعندك الاكسبكتورن زي ما حكينا عن الاكسسيف ثيك برونكيال سكريشنز. ونركز على الكلمة هاي، بلاش نستخدم هاي الكلمة ياي، بداية مفعول أصغر. المهم فإنه هاي الثك، هاي الكلمة راح نعرف ليش قصدي فيها. هسا مدام إحنا حكينا، أيوة كيف نرجع للوضع الطبيعي. عادي راح أقص، أنا متأكد إنه راح أقص. يا ابني بديش أرسم، خلاص بطلت. أيوة. ف نرجع كمان عندك الانتي تاسبز كميكانيزم إلها لازم تكون حاطه ببالك كأشهر إشي. الإكسبكتورنس والميوكليتيك الثانيات هذول إحنا ما بنضبط القحة، إحنا بنخليها تستمر القحة. فعشان هيك
آه، ما بتثبط احنا الكف سنتر، ممكن نثبطه خفيف يعني نقلل شوي، بس ما بنثبطه ابدا. اما الانتي تاسفز احنا راح نثبط القاحه كامله، فالقاحه راح تكون مؤذيه، فراح نثبطها عن طريق الانتي تاسفز، فراح نثبطها تبطل القح. اما الاكسبكتورانتس، اما الميوكليتيك، هذول راح نستخدمهم بحالات كثير. آه، بحيث انه انا يعني هم ميكانيزم تبعتهم، يعني مثلا عندك الاكسبكتورانتس والميوكليتيك عشان يطردوا، يعني هم زي ما بتحكي بيساعدوا عشان يطردوا الميوكس سكريشنز اللي زياده بسبب الالتهاب او غيره. فالانتي تاسيفز حطها ببالك هي كف ديبريسنت، يعني ما بتقح بعديها، خلاص احنا بنعالج القحه، يعني ما بتطرد، ما بدك تطرد شيء. اما هناك لا، ممكن تساعد انه مثلا الميوكس بيكون لزج اكثر، فاحنا بنخليه اكثر، يعني في مي اكثر، نسبه المي فيه اكثر، فعشان هيك بصير طرده اسهل. فهذا هو الهدف من الاكسبكتورنس والميوكليتيك، على عكس الانتي تاسيفز. عندك الادجوفانس نيو انتيتيزيف ابروتش. هاي الادجوفانس كمصطلح فارماكولوجي، هذا احنا ما لما طلع هذا الدواء كان مثلا العلاج اشي ثاني، بس بالصدفة طلع انه مثلا مثبط لك الكف سنتر اللي هو انتيتاسيف اكشن. فاذا هو له انتيتاسيف اكشن وله سبيسيفيك تريتمنت، سبيسيفيك اكشن في التريتمنت تاعت الكف. بس هذا الادوية، هذول الادوية ما إلها دخل يعني ما طلعناها، هسه رح نعرف كيف. يعني مثلا عندك بالكرونيك كف له 3 أسابيع، أكثر من أكثر من شهرين. فمثلا عندك البوست نازال دريب، هاي بتكون بسبب الساينسايتس، الراينايتس، التيتس ميديا. هاي بتكون يعني زي كيف القحة، هي مجموع سيمبتوم نفس الإشي، بسموها بوست نازال دريب. أما عندك البرونكيال أزمة بنعرفها، والجيرد اللي هي جاسترو إسوفيجيال ريفلكس ديزيزز. يعني أنا كاتبها بس كأنه فوق انذكرت عشان هيك كتبتها هناك. فهي عبارة عن ارتداد محتوى المعدة للإسوفيجاس، فبتعمل لك تهيج وبتحفز لك الريسبتور اللي تروح على الكف سنترال وتعمل لك الكف. فهاي الكرونيك، هاي هم أهم الأسباب. البوست نزال تريب زي كيف مية بالفارنكس، بالاوروفارنكس والنيزوفارنكس، هيك بتحسها ورا، كل شوي تبلعها، كل شوي تبلعها، كل شوي تبلعها. بتصير معكم لما بعيد الشر عنكم تمرض يعني بال هيك انفلونزا وهيك شغلات، اكيد مش كورونا. فال الراينايتس ساينسايتس هو فيها بالكورونا، بس بعيد الشر عنكم اكيد. الراينايتس ساينسايتس والاوتيتس ميديا. الاوتيتس ميديا هي بالاذن، الساينايتس بالجيوب الانفيه، الراينايتس بالانف النيزل كافيتي. هاي للشطار اللي بيحبوش يدرسوا ماكرو. عندك كمان تحسس، ممكن تعمل لك هاي الشغلة، تعمل لك قحة. الكرونيك كاف، الثلاث هذول الأعراض. عبد المتعال مش جايب سيرة الجاسترو اسفيجيال ريفلكس، بس الدكتور جايبها فلازم نذكرها. آه، طبعا هسه هون شو بحكي لك، عندك البريفرال سنسيتيشن والسنترال سنسيتيشن. البريفرال من اسمها يعني بانحاء الجسم، فوين بدها تكون؟ بالريسبيراتوري او الاكسترا ريسبيراتوري اللي هم القلب والمعده والاذن. لكن السنترال هاي بتكون وين؟ بالاحساس، يعني بتكون التهيج مصدره بالدماغ. وهاي الصراحه انها بتكون طويله الامد، يعني هاي اغلب اسباب الكرونيك كف بتكون بسبب هاي الطريقه. فعندك البوست نازال دريب والبرونكيال ازمه، عندهم بيفرزوا ميدياتورز هاي الشغلات، فبتكون بريفرال سنسيتايزيشن اللي هم ريسبتور موجودات بالبرونكاي والبرونكول وهي الشغلات. النيزو ستيميوليشن والرينوساينايتس مش بس، يعني هاي هي نفسها البوست نازال دريب نفسهم، هذول اسباب البوست نازال دريب. فممكن كمان يحفزوا لك لان هم قريبين على البرين، فممكن يحفزوا لك من هناك سنترال سنسيتايزيشن عن طريق البرين ستيم، اللي هو عباره عن التجمع تاع الترايجمنال والفيجل افرنت. رح ناخذ هذا الحكي بالسي ان اس. فاذا البوست نازال دريب او الاعراض تبعت اللي هي الراينايتس ساينسايتس وتايتس ميديا ممكن تكون سنترالي، ممكن تكون بريفيرالي. اما بالجاسترو ريفلكس زي ما حكينا، الفيجال ريفلكس هاي عباره عن انه فيجال اكشن بسبب الاعصاب اللي بتكون بوث ريسبيراتوري والاسوفيجاس كونفيرج. فبتلاقوا وين؟ في السيمي نيورونز في البرين ستيمز. البرين ستيم حكينا اللي هو عباره عن اللي بيستقبل الاشارات. فالهون زي ما بتحكي هون، يعني تفسير ليش الجاسترو ازوفيجيال، انه هسه تاع الريسبيراتوري طالع منه فيجال فايبرز، والازوفيجاس طالع منه فيجال فايبرز، اثنين بتلاقوا. فلو اجى من هون ولا اجى من هون، ممكن يصير في عندك يعني مثلا جاي من الازوفيجاس، فممكن بدل ما يروح على تبع الاسوفيجاس يعني الجي اي سنترال، ممكن يروح لك على الكف سنترال ويعمل لك قحة. فهمتوا كيف؟ وبيعمل لك ابريجوليشن اوف كف سنترال.
السبيسيفيك تريتمنت زي ما حكينا هي علاج لل لابر ريسبيراتوري، لكن هذول ممكن العلاج تبعهم يكون له انتي تاسيف اكشن، انه يروح يثبط لك الكف سنترال، فبيكون ادجوفانت. وهذا حكينا عنه المصطلح هسه قبل شوي، الفارماكولوجيكال يعني المصطلح. تمام. فعندك الابر ريسبيراتوري تاكت انفكشن، كومن كولد، السيندروم، بوسندال سيندروم، اغلبها ساينسايتس، هيك بنعالج عن طريق الانتي هيستامينز، هيستامينيسيس، وهنحكي عنها بالملف اللي بعده. والديجونجستنت. المالتي ريسبتور بلوك كمعلومه اوليه، عندك الانتي هيستامينز هذول بيحفظ اللي بيضبطوا بس الاتش 1 ريسبتور، عندك انتي هيستامينز بالاي ان اس، وعندك هامينيسز، هاي الهامينيسز يعني بس اتش 1، لكن إلها اكشن على الام 1 ام 3، على لان حتى على قنوات الصوديوم، يعني حتى هي تعتبر ان اي بلوكر. فهذا راح نحكيه بالملف الثاني. برك الأزمة والسي او بي دي زمان، هذول الأدوية اللي حكيناهم بالشيت تاع الأزمة. الألرجيك نفس الإشي. والجاس ريفلكس هاي عن طريق إنه إحنا نقلل الأسيديتي تاعت الاستومك عشان نقلل شو اسمه إنه يصير عندك التحيج. فبنستخدم بروتين بامب انهبيتورز. والاتش 2 بلوكر حنحكي عنه كمان الملف الثاني، انه الاتش 2 اكشن اصلا الاجونست بيزيد من الاتش سي ال سكريشن، لكن البلوكر بينقص. أم، النون سبيسيفيك النون سبيسيفيك حكينا عنه، راح نحكي عن 3 عائلات: انتي تاسيف، الميوكوليتيك، والاكسبكتورانت. فالانتي تاسيف زي ما حكينا بثبط الكاف سنترال. وراح نحكي شوي عن العيلة هاي. انه اول اشي هاي العيلة تم بدايتها ب 1895. تم انه عالم راح بده يعني يخترع لك دواء بيشتغل على السنترال، اللي هو على الكف سنترال. طبعا الانتي تنزل منها سنترال اكشن وبريفرال اكشن، بريفرال على الريسبتورز، والسنترال على الكف سنترال نفسه، يعني بالدماغ بالبرين. فالبلش بالاوبيويد اللي سموها بعدين، اللي هي اول دواء اخترعه اللي هو اسمه المورفين. لكن طبعا نعرف المورفين هو نوع من انواع المخدرات بنعتبره حاليا illegal دراج وما بصير ينصرف. فالمورفين له انتي تاسيفز اكشن، فبروح بيعمل لك مش بس كمل الكاف سنترال، بروح على الانهبيتور للبرين. طبعا كم تعرفوا مرات الواحد يكون معه اكتئاب، هاي بسبب مثلا او اكتئاب او مثلا يعني انه هيك مش مرتاح وهيك، هذا بسبب الاستيميوليشن تاع البرين. فلما باخذ هذا الدواء شافوا انه برتاح، بس مشكلته انه اذا اخذت حبه او اخذت يعني كميه معينه بتصير عندك ادكتيف، ادمان إلها. فمش موضوعنا. فانه اعرف بس انه الاوبيويد هاي هيك، يعني اذا في حال حدا قالك مورفين تعرف انه هذا عباره عن ليش تم اختراعه هاي الشغلات. فعندك الاوبيويد تتقسم لناركوتيك ونون ناركوتيك. النون ناركوتيك هذا المستخدم بالصيدلة وما في نسبة إدمان، اللي هو زي الدي اكس 3، الديكستروميثروفان. والدواء الثاني بعرفش إذا بطلع عندكم أو لا، اللي هو النيزو كابين كأنه اسمه. الثاني اللي هو الناركوتيك هذا أقل من المورفين، طبعا المورفين كمان أخوه الهيروين، الاثنين نفس الإشي، تم اختراعهم على أساس إنهم كف مقلل لك من الكف سنترال، بيعمل لك بلوك إله يعني. لكن طلع عندهم ادمان. هذول الكودين وهيدروكودين هذول نسبة ادمان تبعتهم اقل، بس في يعني. وعندك النون اوبيويد، في عندك اوبيويد ونون اوبيويد. النون اوبيويد اللي هي كاربيتا بنتين وبنزوناتيت، هذول الدوايين بيشتغلوا اما على السنترال على الكف سنتر او بريفري على ريسبتورز. فالكاربا بنتين هذا لما تم بالميتابوليزم وهاي الشغلات بالتحضير، هو من مادة مخدرة، فعشان هيك في عنده لوكال انستيتيك اكشن، نفس الشيء البنزوناتيت. ممكن كمان تضاف له اتروبين لايك اكشن. هون البوزيتيف اللي هو ستريتش ريسبتور بتضبط لك اياه الموجوده بالالفيولاي. بيحكوا انه ستريتش ريسبتور كمان تتواصل مع الكف ريسبتور، كف سنترال اسف. فهنا إلها دخل يعني. فاذا الديكسترومورفين والنوز كابين، والله طلعت حافظه، هذول هم نان نوركيتيك، هذول هم بيتم استخدامهم في الصيدليه. البريفرال اللي هم الكاربيبنتين والبنزوناتيت، هذول ليس كومن، لانه يعني احنا بس بدنا على السنترال، خاصة انتي تاسيفز بتكون قحته وصار مؤلمة وهيك، فاحنا بدنا نثبط على السريع، ليش نروح نراوغ وهيك. فعلى السريع خلص على الكف سنترال وخلص.
طبعا الاتروبيك لايك اكشن انه بقلل لك الاسيتيل كولين اكشن، هنحكي عنه بشكل احسن بالهستامينز انه لها اعراض اكثر واكثر. آه الادفرس افكت، هسه زي ما حكينا عندك الاوبيويد اللي هم منها المورفين شو اسمه الهيروين، ومنها الناركوتيك اللي هي الكودين والهيدروكودين. هذول زي ما حكينا ما بثبت بس سنتر واحد، اكثر من سنتر منهم اللي هم السيريبرال كورتكس والسنسوري كورتكس، فيعني بروحوا عالم ثالث من الاخر يعني. فبيعمل لك شو سيديشن، هلوسه ونوم، وديزنس دوخه. الكونستيبيشن اللي هي له دخل بالامساك بالجي اي، ونوزي فوميتنج، طبعا كل الادويه مش بس هذول الثانيين. فهم بثبطوا ابوف سنترال وداون سنترال اللي هم السيريبرال والسنسوري كورتكس، اما الداون اللي هم الريسبيراتوري والكف، بس هي ملهاش دخل بالأف بتاعت الفيتال، هذيك شيء ثاني هي هون، لأن هذول بالمدلة بالمقاعد هذول مكان ثاني، أتوقع هيك بس يعني مش مهم. عندك النون ادكتيف اللي هم هذول ما إلهم إدمان. هذول ليش مهمات؟ أول شيء عشان بوتن، طبعا هذا بعد يعني تطور الأدوية والتحضيرات وهيك، فهم بوتن ديبريسنت للكف سنترال. احنا بنحكي طلع كيف كف سنترال ديبريسنت بس في حالة الانتي تاسيفز، الثانيين هذولك راح نحكي عن شغلات ثانية. ليس ادكتيف اقل ادمان، ليس سيديشن ديزنس لانه ما بيشتغلوا على السنترال السيريبرال والكورتكس، ليس كونستيبيشن، ليس نوزي فوميتنج، وهكذا. عندك النيو انتيتاسيفز هذول لانه زي ما حكينا ممكن نشتغل على شغله انه الجلوتاميت مثلا ريليز او النمدا ريسبتور، فمثلا نثبطها او نثبط الريليز. هذا التفاعل اللي حكينا عنه انه بتروح عندك الجلوتاميت ترتبط بالنمدا ريسبتور، هذا التفاعل مين بيقويه؟ نيوروكاينين. فاحنا بديهيين شو راح نستخدم عشان نقلل الاتصال هذا؟ فراح نستخدم عندك النمدا بلوكر، ميمانتين، وعندك نيورون انتاجونست، والليوكوتراين إلها دخل، ليوكوتراين انه غير الجلوتاميت إلها دخل يعني. اما الجابا هي انهبيتوري، النمدا اكزيتوري. فالجابا انهبيتوري احنا عارفين انه انهبيتوري بكل البرين، فيعني بيضبط لك مش بس الكف سنتر، بثبت لك اكثر من سنتر، بس احنا ممكن مثلا نوع من انواع الجاب انه يكون مثلا بس للكف سنتر. وعندك هون طبعا اللوكال انستيك اللي هي زي مين؟ المخدر مش مخدرات، انهيد ليدوكاين إلها دخل. فاذا انت عندك الليكوتريين ريسبتور انتاجونست واللوكال انستيك زي الانهيلد ليدوكين، هذول ممكن يروحوا يعني لهم دخل بالسنترال، انه يثبت لك الكف سنترال. تمام، حكينا عن الانتي تاسيفز، هسه نحكي عن الاكسبكتورانت والميوكليتيك. هنا احنا ما بنثبط القحة بالدوايين هذول، ما بنثبط القحة، مش زي الانتي تاسيفز. ليش؟ لانه اول اشي هنا اغلبها بتكون انفكشنز، وبكون لها الانفكشن، طب نعرف انه لها بلغم، فراح نستخدمهم. بنفس الوقت احنا بنحاول نطرد هذا يعني ال... الفيروس او البكتيريا يعني، الاجنت يعني الدينجرس اجنت، بنحاول نطرده قدر الامكان. فعشان هيك لازم نطرد السكشن برا. اما بحالة اذا كانت قحة ناشفة ومقلميته وظهره وهرنيا، فيعني شو بده بالشغلة هاي كلها؟ يعني على الفاضي اصلا القحة قاعد بقح على الفاضي. فالاكسبكتورنس بتزيد. شو الفرق بينها وبين الميوكوليتيك؟ الميوكوليتيك بنسميها على فكرة الميوكوس لايتك، يعني انها بتحلل الميوكس، فبدل ما تخليه لزج بيصير ووتري، بس ما بتأثر على ايش؟ الفوليوم والاماونت. لكن الاكسبكتورنس طريقة بس غير، انه بروح الاكسبكتورنس بروح على الجلاند اللي بتفرز السكريشن، بس ما بتفرز السكريشن زي الميوكس اللزج، لا بتفرز ووتري سكريشن. طيب هذا الحكي شو بفيدنا؟ هذا الحكي هسه درسمه، انه مثلا ليش بفيدنا. ياي هاي تركية معوقة، لو طلعت طلعت بس هيك عاملة ميلان، وهيك صار مع تضيق. تمام. فمثلا لا هذا احمر، فمثلا لا، يعني مثلا لو عندك انت هون ميوكس لزجة، الله حذفنا الكلام. فمثلا اذا عندك انت ليش يعني الاكسبكتورنس بزيد من الفوليوم، بزيد من السكريشن؟ طب ما احنا اصلا بدنا نشيل السكريشن، بدنا نشيل القحة،
لانه بوجود السكريشن في قحه، في تهيج للريسبتورز. فعندك انت هذول الميوكس اللزج هيك، حاولوا يعني تخيلوهم انهم اقل من هيك. فانه هون الهواء قاعد بيطلع، انت قاعد بتقح، بيطلع معه سكريشن، بس ما هذول معلقات، هذول هم اللي عاملين التهيج تحت الريسبتور اللي هون اللي بتروح على الكف سنترال وهيك. فاذا هذول هم اللي عاملين التهيج هذا. طب كيف بدنا نطلعه وهو لزج وصغير؟ لو تضلك تقح 100 سنه مش هتطلع. طبعا شوف سبحان الله، 100 سنه 100 سنه، طب خلاص خلينا نخليها 10 سنين. فتطلع القحه لبرا. فلما انت تيجي مثلا الاكسبكتورنت بتروح تحفز الجلاند اللي هون هيك، تروح تفرز لك السكريشنز، خلي السكريشنز نفسها ووتري بس مش ميوكس، تروح بتعبي لك هذا المجرى كامل مثلا. الله. فبتصير تسكير. فبيجي هسه ايش القحة اللي اصلا موجودة اصلا قبل ما تزيد السكريشن تاعت الوتري، فبتروح بتطلع هاي كلها، تطلعها لبرا. فشو اللي بصير؟ بتجر معها هيك لبرا. طبعا عشان جديد بحاول هيك اتفلسف بالرسم، فانه تطلع، وان شاء الله على امل انها تطلع معها الازرق الزنخ. فهذا هو المبدأ تبعها. فإنها بتزيد الفوليوم وبتقلل الفيسكوسيتي، ممكن لها اكشن انها تقلل الفيسكوسيتي. اذا هي عبارة عن دراجز تعمل كوفايل السبيوتيوم، بتزيد الفوليوم، بتقلل الفيسكوسيتي عشان تخلي الكف ريفلكس ايزلي، سهل انك تقح. نستخدم برونكايتس، برونكال ازمة وانفيزيما. بس هون بدي احكي شغلة. هون اذا كانت اكيوت برونكايتس بتكون السكريشن اصلا ووتري، فعشان هيك احنا، طب شو الفايدة انه نزيد كمان ووتري سكريشن؟ مش راح يفيدنا. فعشان هيك اذا كانت اكيوت برونكايتس ما بنستخدم كونترا انديكيشن الها الاكسبكتورانتس. اصلا دائما زي هيك اللي بتكون اكيوت وردة فعل، فخلي جسمك شوي يبلش يتعامل معه، لانه قاعد بطرد الاجنت. بعدين اذا زادت الامور عن حدها وقعدت فترة اطول، بتبلش انت في اللي هي شو، بتبلش في انك تعالج نفسك من طريق دواء. فثري ميكانيزم إلها دايركت ستيميوليشن وريفلكس ستيميوليشن، وعندك هذا الدواء اللي هو له اكثر من ميكانيزم. فثري ميكانيزم دايركت ستيميوليشن زي ما حكينا بروح على الجلاند وبخليها تفرز ووتر سكريشن، ومنها الاروماتيك الاكسبكتورنز. اروماتيك هاي كيميائيه يعني، وده اخذنا هذا الحكي بالاورجانيك. فبزيد من الفوليوم دايركتلي، بروح على السريع على الجلاند وبقول يلا افرزي لي سكريشنز، ووتر سكريشنز. ولكن هاي الادويه كمان إلها انتي سيبتيك اكشن، انها ممكن كمان تقتل لك الميكروبات والاجنتس. فريحة الميوكا هسه أربعة. ريحة الميوكس بتكون لما تكون لزجة وهيك وقاحة وهيك، بتكون ريحة النفس شوي كريهة. فلما انت تطرد الميوكس هاي اللزج، فانت هيك كان قاعد بتزيل اللي كان مسبب للريحة. عشان هيك الدي اودورانت، وقلنا انتي سيبتك. ولما انت هسه مثلا هاي المشكلة، احنا في عندك شوية هيجي لك ريسبتور عشان يعني يعملوا لك القحة وهاي الشغلات. فانه انت لما تشيلهم فانت زي ريحت البرونكاي وريحت التراكية، فبتبلش عملية الهيلينج والريبير لهاي الشغلات. المثال على الاكسبكتورنتس اللي هم او الدايركت ستيميوليشن اروماتيك، عطرية هذول. يعني شو؟ انت بتحطهم ببخار المي، واتوقع السهم طالع بالتصوير، اذا مش طالع مشكلة صراحة، لانه زي هيك انه يعني لما بعمل هيك يكون مش موجودة مشكلة. فالهذول هم طبعا انت لما تسخن دائما اي اشي عطري، دائما غطيه. يعني مثلا تسخنه ببكرج ولا مش عارف شو اسمه الثاني. فانه انت اذا ما غطيته انت قاعد تطلع الفوائد. فالمهم هاي متطايرة زي المينثول، التي ار تولو، والبنزوين. هذول بتحطهم بالمي ساخنة، بعدين تستنشقهم، بتدخل وبتزيدك من سكرتهم، بتطردها وبتصير اصلا تقح وبترتاح. اكيد جربتوها، خصوصا الحجات، تبخيرة وتبخيرة. الريفلكس ستيميوليشن انه هون الطريقة كيف؟ انه انا بدخل اشي على المعدة، بهيج المعدة، بعدين كرفلكس الجسم بروح بزيد لك سكريشنز وبزيد بيعمل لك ردة فعل، منها انه بزيد لك من البرونكيال جلاند، بيعمل لك تحفيز ستيميوليشن للبرونكيال جلاند. فبزيد الووتر سكريشن، ويعني بطريقة يعني اندايركتلي. اما هذيك دايركت. فشو الشغلات اللي ممكن تهيج المعدة؟ اللي هم الكالاين اريتنت او اسيديك اريتنت، اللي هم اما حمضية او قاعدية.
هي هذول اللي هو صوديوم اسيتيت او نفسه اسيتيت، هو نفسه على فكره ستريت، بوتاسيوم اسيتيت. وعندك الحمضي امونيوم كلورايد وكربونات، واتوقع كمان تي ار ابيكيك، هي عباره عن سايرب كمان بتشربه شرب كانه هو سايرب، مش عارف كيف بتاخذ. المهم بيهيج لك المعده. اتوقع انه قاعدي الكالاين اتوقع. فزي ما حكينا كيف إن ثالث شيء البوتاسيوم ايودايد، هذا بيحتوي على الايودين في تركيبه. فانت قاعد تاخذ بوتاسيوم ايودايد، له 3 ميكانيزم اللي هي زي طريقه ايه، اللي هي دايركت ستيميوليشن زي طريقه الاروماتيك اكسبكتورانس، والثاني اللي هي الريفلكس ستيميوليشن زي هذول الاحماض والقاعده اللي بهيجوا. وثالث شغله بالسبيوتم بالميوكس نفسه بيكون في عندك انزيمات بتحلله، يعني لما يصير ثيك هو لحاله بصير ايش يعمل تحليل كيميائي. حكينا الميوكليتيك هي عبارة عن تحليل للميوكس، تحليل كيميائي. فعشان هيك بتبلش تحلل هاي الميوكس او السبيوتم. فعشان هيك ببلش الميوكس يصير ووتري وبيطلع وبصير ايزلي انه تو بي اكسبلد. فعشان هيك يعني اكسكريتد يعني اخراجه. ف آم، فإلها ميوكليتيك اكشن. وهنحكي عن الميوكليتيك هذولا بعد شوي. ممكن مرات بتكونش فعالة بس بتفعلها هاي الدواء، يعني هي المفروض فعالة بس مرات لسبب معين ما تبطل فعالة. طبعا الادفيرس افكت هذا الدواء ممكن يعمل لك اريتيشن في الريسبيراتوري، لانه اصلا له دخل بالميوكس وهي الشغلات، فممكن يعمل تهيج، يعني بيروح لك مثلا على الجلاند بيزيد افرازه، فممكن يعمل تهيج هيك. فكردة فعل بصير عندك برونكوسبازم كردة فعل على التهيج. الايوديزم بسبب انه الايوديزم له دخل بالسكريشنز، يعني دائما اللي يعني زي ما تحكي لها دخل انه بتزيد السكريشنز، فاللي بيكون بيحتوي على الايود في يعني محتواه. فمثلا بتزيدك زي ما حكينا احنا البرونكيال ايش سكريشن، مش حكيناها؟ هيها بتزيدها بطريقتين، اما دايركت اما اندايركت. فكمان ما بتزيدها، بتزيد مثلا اللي بالفم الزلايفيشن واللعاب، اللاكريميشن بالاير بالاذن قال بالعين الدمع، والراينوريا اللي هي بالانف اللي هي الراني نوز اللي هي سيلان الانف. فبتزيدك سكريشن بالانف، بتزيدك سكريشن بالعين، بتزيدك سكريشن باللعاب، وايضا طبعا اللي احنا بدنا اياها اللي برونكيال. ممكن تعمل هاي حساسيه، ممكن هايبوثايروديزم. ليش؟ لانه انت قاعد تعطيه يود، واليود بنعرف احنا له دخل بالثايرويد. يعني مثلا عندك اللي عندهم بالبحر مثلا بيكون نسبة كأنه عندهم هايبوثايروديزم أو هايبر حسب اليود، مش ذاكرها بالضبط. بس انه لما انت تاخذ يود راح يصير عندك هايبر ثايرودزم. فكردة فعل للجسم بيعمل كفيدباك نيجاتيف فيدباك، بيعمل لك هايبوثايرودزم، بينقص لك التي 3 والتي 4. والجي اريتيشن اكيد لانه هو قاعد بيزيدك من افرازات وجلاندز وهيك، فبدل ما يروح على البرونكيال جلاند اللي بتزيد من الوتر سكريشن، ممكن يجيك هون على اللي بتزيد اللي هي بتنتج بالجي اي، راح ناخذها ان شاء الله، اللي بتفرز لك السكريشن اللي هي بجوا المعده، فممكن تعمل كمان اريتيشن. وهنا اخر اشي انه زي ما هي عندها بروتيلايتك اكشن، ممكن تروح وتدمر لك الفايبروس تيشو. يعني المدخنين عندهم مثلا نسبة فايبروس تيشو عالية. فالتي بي اذا كان في فايبروس تيشو ما بنتشر بالرئة كاملة، اذا كان ما في يعني بتحل يعني فيش فايبروس تيشو بنتشر، يعني هو على النورمال تيشو، واذا لقى فايبروس بتقول له ستوب. فيعني هي لها فايدة الفايبروس تيشو. بس هنا طبعا زي لانه عنده بروتيولايتك اكشن، فعشان ممكن يدمر لك الدواء نفسه، يدمر الفيبروس تيشو. فعشان هيك ممكن يسهل التي بي. فاذا كان واحد معه هاي الكونترانديكيشن، اذا واحد معه تي بي برونكايتس، راح غلط تعطيه هذا الدواء، لانه راح يبلش اذا كان عندك انت فيبروس تيشو اصلا بيمنعه، فانت قاعد بتسهل الامور، بتزيد الطين بله. وكمان زي ما حكينا بالاكيوت لانه الافرازات ووتري بتكون اصلا، فاحنا شو بدنا؟ طبعا هذا هو اصلا بيعمل هاي الشغله. والالرجي حساسيه اكيد لانه هو بيعمل حساسيه. والهايبوثايروديزم حكينا ليش؟ لانه راح يزيد اصلا من انت من الهايبوثايروديزم اكشن. تمام. الميوكليتيك اخر عيله، وهاي بحلل كيميائيا للميوكس، ما بتزيد الفوليوم ولا بتلعب فيه، بس انه ممكن في دواء معين كانوا الدواء الثاني هو اللي بقلل الفوليوم. فالسبيوتم فيسكوسيتي اللزوجه بتقللها، لان هي بتكسر البونز او بتعمل ديبولاريزيشن اوف ميوكوبوليساكرايد، يعني هذول المركبات، يعني إنما اما مركبات صغيره او بتكسر روابط، انه يعني بتحول مركبات صغيره مركبات كبيره لمركبات صغيره، او بتحلل الاس اس بوند. فالبرومهيكسين هي الميكانيزم له
ديموناليزيشن اوف ميوكوبلوكاساكرايد بنقص لك الفيسكوسيتي. ممكن يعمل جي اريتيشن اللي قلنا الشغله إلها دخل. الميوكس زي ما هو بيلعب على الرئه ممكن يلعب بالمعده. الكاربوسيستين بنقص لك من الميوكس جلاندز هايبربليجيا. لو بالريموديلينج بعد الانفكشن والريموديلينج بيصير عندك من الفيتشر هو انه يكون الميوكس جلاند هايبربليجيا، وهذا معناته انه زياده هائله في انتاج السكريشن. فانت زي ما تحكي هون بقلل السكريشن فبقلل السبيوتم فولوم، غير عن انه هو ميوكليتيك. فزي هاي النيوكليتيك اكشن انه بكسرك الدايسلفايد اس اس بوند، بحول الثيك لثين. العيلة الثانية والعيلة الثالثة زي ما حكينا انهم بيحولوا الثيك الى ثين، وبيلعبوا على السكريشن ما بيلعبوا على الكف سنتر. ممكن يعني لهم تأثير بس مش زي الانتيتاسيف. وعندك الاسيتيلسيستين اخر ميكانيزم نفس الاشي دايسلفايد بوند، بس كأنه قال الاسيتيلسيستين بتروح على التايب 2 النيوموسايتس، وبتزيد من انتاج اللي هو ايش السيرفكتنت، زي ما بتروح على مثلا البرونكيلينج لاند مثلا زي خلاص سيبكم منها. المهم الاسيتيلسيستين بتزيد من افراز السيرفكتنت فبتقلل السيرفيس تنشن، ونفس الشيء بتقلل الفيسكوس لان هي بتحلل. ممكن ناخده اورال وانهيليشن. اورال لو تلاحظ انه ممكن يعمل ايش جي اريتيشن. الهنيشن لانه كمان ممكن تعمل ريسبيراتوري اريتيشن تهيج فيها فيؤدي الى برونكوسبازم، وممكن تعمل حساسية. وكمان زي ما انها بتدمر السل دايسلفايد ممكن تمسك كيميائيا كمان تدمر البنسلين، فهي ممكن تدمر ميوكس كيميائيا وممكن تدمر البنسلين كيميائيا. فبي سيف وجود لك، سامحونا على الأخطاء وبالتوفيق يا رب، وإن شاء الله الأزمة هاي تمر على خير وتظلوا بأمان، والله يبعد عنا وعنكم كل إشي مو كويس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.